السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله لوغتوغراف صفحة رقم 76 76 الوحدة الثالثة الأسبوع الأول. Objectif الهدف ديال الدرس savoir accorder un verbe avec son sujet، يعني نعرفو نوافقو واحد الفعل مع الفاعل ديالو. العنوان ديال الدرس l'accord du verbe avec son sujet الحصة الأولى، يعني بحال غادي نديرو واحد التوافق ما بين الفعل والفاعل ديالو. ce que je sais ما أعرف entoure le verbe غادي ندورو على الفعل et souligne le sujet ونسطرو على الفاعل dans chaque phrase في كل جملة. La maîtresse chante avec les enfants، يعني المعلمة تغني مع الأطفال. Les petites filles jouent à la marelle، البنات الصغار كيلعبوا بالشريطة أو الحجلة كما كنقولوا باللغة العربية. Nous finissons، حنا كننهيو لا بارتي دو كارت. لا بارتي دو كارت يعني بحال واحد اللعبه ديال الكارطه ولا الطرح ديال الكارطه. نو فينيسون لا بارتي دو كارت. دابا غادي نجاوبوا على الاسئله اونتور لو فيرب اي سوليني لو سوجي، غادي ندوروا على الفعل ونسطروا على الفاعل. لا ميتريس شونت افيك لي زونفون، الفعل هو شونت سي لو فيرب شونتي، غادي ندوروا عليه سي لو فيرب شونتي وغادي نسطروا على الفاعل. الفاعل هو اللي قام بالفعل. شكون اللي كيغني؟ سي لا ميتريس. لا ميتريس شونت، اذا لا ميتريس سي لو سوجي، هي الفاعل، غادي نسطروا عليها. لو سوجي هو اللي كيقوم بالفعل. لي بوتيت في جو ا لا ماريل، نشوفوا لو فيرب هو جو، سي لو فيرب جوي، غادي ندوروا عليه. شكون اللي كيلعب؟ لي بوتيت في هو الفاعل، سي لو سوجي، اذا لي بوتيت في هما اللي كيلعبوا، غادي نسطروا على لي بوتيت في، هذا لو سوجي. نو فينيسون لا بارتي دو كارت. فينيسون سي لو فيرب، غادي ندوروا عليه. وشكون اللي انهى الطرح ديال الكارطه؟ حنا، نو، غادي نسطر على نو سي لو سوجي. جو ريفليشي اي جو مانيبول. اذا هنا كيف ما كنلاحظوا بان فاش كيكون لو سوجي او سينغولير لو فيرب ايضا حتى هو كيكون في لو سينغولير. لي بوتيت في هنايا لو سوجي اي او بلوريال حتى لو فيرب كيكون او بلوريال. هنا نو لو سوجي اي او بلوريال حتى لو فيرب كيكون او بلوريال، كتكون عنده لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. هنايا عندي او، هنايا او ان تي، هذه لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. I, 2S, E, O, N, S, هذه la terminaison du pluriel. Je réfléchis et je manipule. Un enfant joue aux osselets. يعني واحد طفل واحد كيلعب بالكريدات ولا بدوك الحجيرات ولا بدوك العظيمات. Un enfant joue aux osselets. La phrase B, des enfants، أطفال، بزاف ديال الأطفال، joue aux osselets، يعني كيلعبوا بالكريدات ولا الحجيرات ولا دوك العظيمات. اذا كنلاحظوا هنايا ان انفون طفل واحد، هنايا عندي او. دي زونفون بزاف ديال الاطفال، شنو عندي هنايا؟ او ان تي. لا دوزيام كيسيون اوبسيرف لي فراز، نلاحظوا هاد الجمل هادو كي جو دون لا فراز ا. شكون اللي كيلعب في لا فراز ا؟ اذا سي ان انفون كي جو دون لا فراز ا. دونك ممكن نكتبوا دون لا فراز ا c'est un enfant qui joue، يعني هي طفل واحد اللي كيلعب. un enfant qui joue. et dans la phrase B، ou في la phrase B ce sont des enfants، أطفال هما اللي كيلعبوا ماشي طفل واحد. dans la phrase B ce sont des enfants، في la phrase B أطفال هما اللي كيلعبوا. داكشي علاش هنا تبدل لينا جو كانت غير او وهنايا ولات او ان تي، لان تبدل لو سوجي ما بقاش ان enfant ولات des enfants. Que remarques-tu؟ ماذا تلاحظ؟ Donc on remarque que quand le sujet est au singulier، يعني منين كيكون الفاعل في المفرد، le verbe est au singulier، يعني حتى الفعل كيكون حتى هو في المفرد. Et quand il est au pluriel،
لو فيرب اي او بلوريال. منين كيكون هاد il هادي كتعود على لو سوجي. اي كون لو سوجي اي او بلوريال يعني ملي كيكون حتى لو سوجي في الجمع، حتى الفعل حتى هو كيكون في الجمع دائما. اذا منين كيكون الفاعل في المفرد، الفعل حتى هو كيكون في المفرد. ان انفون جو، اذا عنده لا تيرمينيزون ديال المفرد. هنايا عندي دي زونفون لو سوجي في الجمع في البلوريال، حتى الفعل حتى هو في الجمع. او ان تي درنا له لا تيرمينيزون ديال الجمع. دونك اون ريمارك كو كون لو سوجي اي او سينغولير، ملي كيكون الفاعل في المفرد لو فيرب اي او سينغولير، حتى الفعل حتى هو كيكون في المفرد. اي كون إلي او بلوريال، منين كيكون إلي هنايا لو سوجي. اي كون لو سوجي اي او بلوريال، ملي كيكون الفاعل في الجمع لو فيرب اي او بلوريال، حتى الفعل كيكون في الجمع ايضا. اذا هادشي اللي كنلاحظوا بان الفاعل مفرد، الفعل ايضا مفرد، الفاعل جمع، الفعل ايضا جمع. اذا هذا هو شنو الخلاصه ديال هادشي هذا كامل. هذه هي لا ترويزيام كيسيون. اوبسيرف لي فيرب، لاحظ الافعال. كيس كي شونج، اذا الافعال هنايا كانت جو او، هنايا ولات جو افيك او ان تي. كيس كي شونج اي بوركوا، شنو اللي تبدل. كيس كي شونج يعني شنو اللي تغير وعلاش. اذا شنو كنلاحظوا بان لا تيرمينيزون كانت هنايا او ولات او ان تي. علاش؟ لان دزنا من المفرد دزنا للجمع. هادشي اللي كاين. اذا هادشي اللي غادي نكتبو دون لي فيرب. سو كي شونج سي لا تيرمينيزون. لا تيرمينيزون هي اللي تبدلات، كار ال باس دو سينغولير او بلوريال، لان دزنا اولا حولنا من المفرد للجمع. يعني هنايا لا تيرمينيزون تبدلات، كانت او ولات او ان تي. هذه اللي تبدلات لا تيرمينيزون dans les verbes. Ce qui change c'est la terminaison. كانت او ولات او ان تي. car elle passe du singulier au pluriel، لاننا دزنا من المفرد دزنا للجمع. اذا هذا هو السؤال رقم 3. ندوزو لرقم 4. souligne les verbes des phrases suivantes. غادي نسطرو على الافعال ديال الجمل التاليه. sont-ils au singulier ou au pluriel. من بعد غادي نقولوا واش هما في المفرد او لا في الجمع. نقراو بعد الجمل. les enfants applaudissent l'équipe championne، يعني الاطفال كيصفقوا على الفرقه البطله. اذا لو فيرب هو applaudissent، غادي نسطروا على applaudissent. كنلاحظ هنايا بان les enfants au pluriel، حتى لو فيرب il est au pluriel. اذا غادي نكتبوا لو فيرب au pluriel يعني في الجمع. لو فيرب او بلوريال لان عندي لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال اي دو اس او ان تي. سون اونكل بار او كلوب سبورتيف، يعني خالو مشى للنادي الرياضي. خالو او عمو. بار هو لو فيرب. بار عندي سون اونكل في المفرد، غير واحد، خال واحد اولا عم واحد. بار حتى هي في المفرد. اذا هنايا لو فيرب هو هذا لو فيرب او سينغولير، يعني الفعل في المفرد. لو فيرب او سينغولير. دائما الفعل في المفرد، الفاعل في المفرد، ايضا الفعل حتى هو كيكون في المفرد. هذا هو لاكور اللي كنقولوا له لاكور ديال لو سوجي افيك لو فيرب، يعني ان الفعل كيكون متوافق مع الفاعل. ليكيب جو لو ماتش دو لا فينال، يعني الفرقه تلعب مباراة النهاية. جو هو لو فيرب، ليكيب هو لو سوجي. دونك عندي ليكيب au singulier، جو ايضا حتى هي au singulier. دونك لو فيرب au singulier في المفرد. le verbe au singulier. Ce que j'ai appris، ماذا تعلمت. إذا غادي نقراو القاعدة ما غادي نكملو فيها حتى شي حاجة، فقط غادي نقراوها. Ce que j'ai appris quand le sujet est au singulier، منين كيكون الفاعل في المفرد le verbe de la phrase est au singulier، حتى الفعل ديال الجملة حتى هو كيكون في المفرد. un enfant joue،
يعني واحد الطفل كيلعب. عندي هنايا لا تيرمينيزون ديال لو فيرب او سينغولير او. quand le sujet est au pluriel منين كيكون الفاعل في الجمع le verbe est au pluriel حتى الفعل كيكون في الجمع. quand il y a plusieurs sujets منين كيكونوا بزاف ديال الفاعلين يعني هو هذاك فاش كنقولوا le sujet est au pluriel le verbe est au pluriel. des enfants jouent هادو اطفال كيلعبوا. اذا هنايا لو سوجي اي تو بلوريال جو حتى هي لو فيرب حتى هي او بلوريال درنا له لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال او ان تي. دي عندنا دي زونفون او بلوريال. منين كيكون عندي هنايا سلمى راها سينغولير عيشه حتى هي سينغولير سلمى ولكن الا كانوا بجوج راه كيوليو بجوجهم بلوريال. سلمى عايشه كيوليو بجوج. الا كانت غير وحده الا قلنا سلمى غادي نقولوا صوت غير او ما غاديش ندير او ان تي. ولكن الا تجمعوا لي جوج سلمى عايشه كيوليو بجوجهم او بلوريال. سلمى عايشه صوت. سي سكون ابل لاكور. اذا هادشي هذا اللي قلنا هو لاكور يعني منين كيكون لو سوجي او سينغولير حتى لو فيرب كيكون او سينغولير لو سوجي او بلوريال حتى لو فيرب كيكون او بلوريال هذه كنسميوها لاكور. سي سكون ابل لاكور. لو فيرب ساكورد توجور افيك سون سوجي يعني الفعل كيكون دائما متوافق مع الفاعل ديالو. الا كان الفاعل مفرد حتى الفعل حتى هو كيكون مفرد. كان الفاعل جمع حتى الفعل كيكون جمع. جو فيريفي ميزاكي. هنا غادي نقوموا المكتسبات ديالنا. entoure la terminaison des verbes justifie l'accord. هنايا غادي ندوروا على لا تيرمينيزون ديال لي فيرب. لي في جو دون لا كور دو ريكرياسيون. البنات كيلعبوا في ساحه الاستراحه. اذا هنايا لو فيرب هو جو. هنايا entoure la terminaison des verbes. غادي ندوروا على لا تيرمينيزون ديال لي فيرب. غادي ندوروا على او ان تي. هاد لا تيرمينيزون كنلاحظوا بانها او بلوريال. علاش؟ لان هنايا جوستيفي لاكور يعني علل علاش كاين هاد لاكور هذا. لان لي في او بلوريال حتى جو حتى هي او بلوريال. Les filles jouent dans la cour de récréation. Le joueur saute à cloche-pied يعني اللاعب كينقز برجل وحده pour faire le parcours باش يقطع المسار. اذا لو فيرب هو saute. لا تيرمينيزون هي او. كنلاحظ بان صوت الي او سينغولير. علاش؟ لان عندي لو جوور حتى هو او سينغولير في المفرد. عندي ما عنديش لا تيرمينيزون ديال البلوريال لا تيرمينيزون ديال لو سينغولير. علاش؟ لان لو جوور مفرد. اذا لو فيرب ساكورد افيك لو سوجي. هنا عندي فيغ ولكن هذا سي ان فيرب الانفينيتيف يعني ما غاديش ندوروا على لا تيرمينيزون ديالو. il évite de marcher يعني كيتجنب يمشي de marcher sur les lignes كيتجنب يمشي فوق الخطوط. اذا هنايا غادي لو فيرب هو évite. لا تيرمينيزون هي او. علاش درنا هاد او هادي؟ لان درنا لا تيرمينيزون ديال لو سينغولير حيت عندنا لو سوجي لو سوجي او سينغولير يعني الفاعل في المفرد حتى الفعل حتى هو كيكون في المفرد. سي كاماراد لو ريغارد هو يعني اصدقاء ديالو كيشوفوا فيه. regarde لا تيرمينيزون هي او ان تي. علاش درنا لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال؟ حيت سي كاماراد حتى هي او بلوريال. هذه هي جوستيفي لاكور هي اننا كنعلل علاش درنا هاد لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال حيت سي كاماراد الاصدقاء ديالو بزاف او بلوريال. دابا ندوزو لا كيسيون نيميرو 6. reconstitue les phrases associe les deux colonnes يعني غادي نصوبوا جمل. باش نصوبوا هاد الجمل هادو غادي نربطوا ما بين الاعمده بجوج ما بين هاد العمود هذا وما بين هاد العمود هذا. هنا عندي نقراو شنو عندي هنايا. انس لا بال لي روندونور لا بال الكره لي روندونور هما المتجولون. وهنا عندي لو ناجور هو السباح. هنا عندي ريسبير سو لو كيتنفس تحت الماء. مارش فيت كيمشيو بسرعه. جو او زيشيك كيلعب بالشطرنج. روبوندي اور دو تيران يعني كتبومبا خارج الملعب.
اذا كل كلمه من هادو غادي نربطها مع اللي كيناسبها من هنايا. اذا عندي انس هذه الي او سينغولير، اذا ولكن ما خصنيش نشوف غير سينغولير، ولكن خصني نشوف حتى المعنى. دونك انس ممكن يجي معها ريسبير سولو، ولكن هذه الا درناها غادي تبقى لي لو ناجور يعني السباح، ما غادي تبقى لي بلاش. دونك انس جو او زيشيك هي اللي غادي تجي معاها. وكنلاحظوا بان لو سوجي au singulier ou le verbe aussi il est au singulier. أنس joue aux échecs كيلعب بالشطرنج. لا بال الكرة rebondit hors du terrain كتبومبا خارج الملعب. كنلاحظ هنا بان لا بال au singulier rebondit حتى هي au singulier. لي روندونور المتجولون هذه elle est au pluriel. دونك غادي تجي معاها مارش فيت كيمشيو بسرعه، لان مارش شنو عندها او ان تي، هذه لا تيرمينيزون دو بلوريال. و لي روندونور حتى هي او بلوريال. بقات ليا لو ناجور السباح كي يتنفس تحت الماء. دوك السباحه اللي كيكونوا تحت الماء كتكون عندهم واحد القرعه دايرين معاهم فيها الاكسجين كيتنفسوا بها. لا كيسيون نيميرو 7 ريكري اعيد كتابه لا فراز الجمله اون ميتون لو سوجي او سينغولير. اعيد كتابه هذه الجمله باش نديرو لو سوجي هو الفاعل نديروه في المفرد. لو سوجي هو لي جوور غادي نديروها في المفرد. شنو غادي تولي لو جوور عفوا لو جوور نحيد الاس. لو جوور كنحيدو لها الاس لان عندنا لو جوور او سينغولير، كنحيدو لها الاس باش كتولي او سينغولير. لي جوور راها او بلوريال. دونك لو جوور اريف حتى لو فيرب حتى خصو يكون حتى هو او سينغولير. اريف او كلوب كيوصل للنادي. بوين. Le joueur arrive au club. هذه هي لا فراز au singulier. حيدنا لها ان تي خليناها au singulier. علاش؟ لان كاين لاكور avec le sujet. l'accord du verbe avec le sujet يعني ان le verbe au singulier car le sujet est aussi au singulier. اذا هكا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 76. الى حصه مقبله ان شاء الله.